السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ اخباركم يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده باذن الله من نص كيلو دقيق هنعمل 15 رغيف من عيش الكوماج. العيش الكوماج ده حلو قوي، جميل للسحور ومغذي وحلو قوي. يعني احنا مش هنستخدم فيه كمان اللبن الرايب، احنا هنستخدم اللبن العادي للناس اللي هي بتقول لي ما عندناش لبن رايب. وهنسوي منه كمان خبز على الطاسة زي ما انت شايفة كده. يعني لو ما عندكيش فرن كمان هتسويه على الطاسة من اول رغيف لاخر رغيف. وهسويلك كمان منه كمية في الفرن. كل حاجة هنعملها في الفيديو بإذن الله، وهوريكي كل حاجة وهقولك كل الحاجات الحلوة اللي تخليه يكون جميل معاك ويكون طعمه جميل. وهقوله لك بكل سهولة بحيث انك انت تعمليه حتى لو بعد ما تفطري هتعمليه لغاية ميعاد السحور ان شاء الله هتتسحري بيه، هيكون طري وجميل وحلو قوي. وهقولك ازاي تحفظيه كمان لو عاملة كمية كبيرة. وهقولك ازاي يفضل طري معاكي من اول رغيف لاخر رغيف، عمره ما ينشف معاكي ابدا. ما شاء الله اللهم بارك، كمية حلوة، عملنا 15 رغيف من نص كيلو دقيق. ما شاء الله اللهم بارك، حلو قوي. هتسويه في الطاسة زي ما قلتلك، وهتسويه كمان في الفرن العادي. ولو ما عندكيش الفرن ده هقولك ازاي تسويه في الفرن بتاع البوتاجاز برضو العادي بتاع المطبخ. هنسمي الله كده ونصلي على المصطفى صلى الله عليه وسلم ونبدأ الفيديو بتاعنا. احنا هنا بسم الله تبارك الرحمن كده اللهم بارك، معانا نص كيلو دقيق. النص كيلو دقيق معانا طبعا، احنا النهارده ما معناش اللبن الرايب، احنا معانا لبن عادي خالص هنعمل بيه برضو الكماج. ما شاء الله اللهم بارك، والنتيجة حلوة زي ما شفتي. معانا هنا بقى كوبايتين لبن، هنحط اول كوباية منهم والتانية هنحط نصها بس، على حسب طبعا الدقيق عندك هيلم لبن قد ايه. وعندنا مكعب الخميرة ده، لو ما عندكيش خميرة من دي من البيرة حطي خميرة فورية عادي. وحطينا كمان معلقتين سكر، وهنحط كمان ذرة ملح علشان طبعا حياء القرص عندنا او حياء الرغيف يكون مظبوط. وهنحط بقى معلقتين زبدة، اي نوع عندك حطيه ما بتفرقش. دي طبعا الزبدة البلدي اللي احنا كنا مسيحينها مع بعضينا مع اكل اول يوم رمضان اللي احنا عملناه يعني. هدوب بقى كل الحاجات بتاعتي حلوة قوي وانزل بيها مع نفسها كده مع اللبن الاول قبل الدقيق. ماشي، ما بقيش بس غير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، البيكنج باودر هحطه على الدقيق علشان لو حطيته في المكونات دي هيخلي لي المكونات دي سمرة كده، ما هياش فاتحة وبيضة وحلوة. عندك معلقة خل حطي، ما شاء الله اللهم بارك، بتخلي الرغيف ابيض من جوه وقلبه ابيض وجميل قوي. هنا بقى ربع معلقة بيكنج باودر علشان احنا عاملين نص كيلو بس، مش عاملين كيلو ولا 2 كيلو. طبعا عايزه تزودي الكميه هتزودي المقادير بتاعتها، عايزه تقللي عن كده لو هتعملي ربع كيلو دقيق هتقللي طبعا، هتقسمي كل المقادير اللي قلناها دي. هنا كوبايه الدقيق التانية احتاجناها واحنا بنعجن. هبدا بس اعجن من الاول بالمعلقه كده ولا بالاسباتيولا، وارجع بعد كده انزلي بقى بايدك علشان تعجنيه عجنه حلوه. عايزه العجينه بتاعته ما هياش يابسه قوي وما هياش طريه قوي، بحيث انها ممكن تكون بتلزق في ايدك بس في الوقت نفسه ما هياش طريه ميه. ماشي، هبدا بقى انزل بقى فيها بايدي كده علشان التها لته حلوه. اهم حاجه انك انت تعجنيها عجنه حلوه علشان كل الحاجات تروح لبعضيها، المقادير اللي احنا حطيناها، وفي الوقت نفسه احنا مدوبين الملح والسكر كويس في اللبن. ما عندكيش الكوبايتين لبن عادي حطي كوبايه لبن وكوبايه ميه، المهم الدنيا تمشي وتقضي برضه مصلحتك وحاجتك. بس طبعا اللبن بيخليه جميل. انا قلت لك مش هتفرق لبن من رايب للبن عادي للناس اللي هي بتقولي احنا ما عندناش لبن رايب. لو عايزه اعمل لك طريقه اللبن الرايب اعمله لك وانزله لك برضو باذن الله فيديو بسيط كده وان شاء الله هتستفادي منه. هنا بقى نزلت بمعلقه واحده بس، مش معلقه، حاجه بسيطه قوي. لو عندك زيت حطيها، عندك زبده حطيها، بلي بس صوابعك بحيث انك انت العجينه وهي بتلزق ما تكونش لازقه في ايدك وانت بتشيليها. خلصنا العجينه من ايدينا كده وهنبدا ان احنا نغطيها ونركنها على جنب. هتاخد مقدار حوالي ساعة الا ربع او نص ساعة على ما تخمر حسب الجو طبعا بتاع التدفئة عندك. وهبدأ ارجع لها تاني، ما شاء الله اللهم بارك، حلوة اختمرت وجميلة. هنبدأ بقى ان احنا نشكلها. التشكيل ده طبعا ما تكبريش الرغيف قوي، وفي الوقت نفسه على حسب فردك انت في الرغيف. الفرق بين القرص وبين الكماج علشان الناس اللي سألتني في الفيديو اللي قبل كده الفرق بينهم ايه. الفرق في ان انا كيلو الدقيق للقرص بحط له مج زبدة، ماشي، انما كيلو الدقيق في الكماج بحط له نص مج زبدة. تمام. القرص بزودها ميه ولبن، الكماج بحب ان انا بعجنها بلبن صافي علشان كمان كل ما بيبقى عندك اللبن ما شاء الله رايب. بس الناس قالت لي طب احنا ما عندناش لبن رايب ومش بنعرف نروبه، قلت لهم خلاص نعمله بلبن عادي. طبعا اي حليب بينفع معاكي، ماشي. هنا بقى طبعا الكرة عندي مش بحب اكبرها قوي لان الرغيف معقول بيكون حلو كده، تنفع تعمليه سندوتشات، بيكون خفيف وحلو للاولاد، يكون يعني حلو كده، ما يكونش القرصة بتاعته او الرغيف بتاعه كبير قوي. طبعا على حسب ما انت هتفردي. احنا ما شاء الله اللهم بارك طلعوا لنا
14 رغيف، والرغيف الصغنن خالص حتة عجينة صغنونة كده عملناها برضو رغيف صغنن. سوينا طبعا زي ما شفتي في الطاسة، وكمان سويناهم الباقيين في الفرن. هوريكي ده وهوريكي ده. طيب لو انا هسوي في فرن البوتاجاز بتاع المطبخ، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، هتسويه هتعلي النار من تحت. لو انت عندك النار بتولع من فوق ومن تحت، هتولعي فوق وتحت، وتحطي الصاج في النص على الرف الوسطاني، وابدأ تسوي الخبز بتاعك. هو مش بياخد في التسوية كتير. طيب انا النار بتاعتي بتولع يا من فوق ومن تحت، بس حاجة واحدة منهم، بسخن الفرن من تحت، واول ما الرغيف بيبدأ يقب معايا بطفي تحت واولع الشواية فوق، بحيث ان هي تدي لون بس. هنا بقى قطعنا الكميه بتاعتنا ما شاء الله اللهم بارك 15 رغيف زي ما قلت لك. هبدا ان انا اجيب كيس نايلون، الكيس بتاع المطبخ العادي البلاستيك، واغطيهم حلو. ليش؟ دي بتحفظ لي القرصه بتاعتي او الرغيف، بتخليه يفضل طري معاكي، ما بينشفش منك ولا وشه يشقق منك. وعليها حته فوطه حوالي 10 دقايق، وارجع لهم تاني. هنا بقى بعد ال10 دقايق معدوا، هبدأ ان انا افرد القرصة بتاعتي. هنفردها من غير نشابة خالص، هنفردها بايدينا بس. يبقى احنا كده هنستخدمش اللبن الرايب، وما نستخدمش النشابة كمان. ولو ما انتش عايزة تستخدم الفرن برضو مش هتستخدم الفرن. هنا بقى القرصة بتاعتي ما شاء الله وشها صابح، كأني لسه مقطعاها دلوقتي. ما خدتش كمية هوا وما خدتش اي حاجة خالص، وانا كمان مش هكتر لها دقيق وانا بفردها. شايفة كمية الدقيق اللي انا بحطها وانا بفرد؟ كمية بسيطة خالص، وصوابع ايديا بس اللي انا بليتها، ما حطيتش على وشها دقيق. هتبدا انك انت تفرد القرصه، ما تدوسيش جامد على القرصه، خلي ايديك حنينه على القرصه علشان تقب معاكي الرغيف. يعني الرغيف كل ما انت تدوسي عليه جامد كل ما هيقبش معاكي، كل ما انت تخلي سمكه تخين كل ما هيقبش برضو معاكي. انما ما تفرديه فرده كويسه، وفي الوقت نفسه خلي ايديك حنينه شويه على الرغيف وانت بتفرديه. احنا كده مش هنحتاج نشابه خالص، لا انت هتفرديه بايديكي عادي خالص. ببدأ ان انا افرد على الوش، وابدأ اقلبه، وافرد برضه على الظهر بتاعه، وارجع ابدأ اقلبه تاني لغاية ما يتفرد معايا السمك اللي هو بتاعنا، اللي 2 مللي او 3 مللي بس كفاية، علشان لسه هياخد خمر تاني بعد ما احطه. احنا طبعا في كل الخبز اللي بنعمله لازم يرتاح بعد التقطيع وبعد الفرد كده. تمام اهو السمك بتاعه المظبوط، هو ده بيخلي الرغيف معاكي معقول. القعر والوش ميزة واحدة، سويتيه في الفرن ماشي، سويتيه على الطاسة ماشي، هو واحد. ببدأ برضو اخلي كل القطع بتاعتي متغطية بنفس الكلام كده، وابدأ افرد. المهم ان احنا مش هنستخدم دقيق كتير في الفرد، يعني هتفرد على الرخامة ماشي، او على المفرش، او على الصينية زي ما انت شايفة كده. مش هنستخدم دقيق كتير. ليش يا يوسف؟ علشان وش الرغيف يبقى لونه احمر معايا. لو انت هتستخدمي دقيق كتير وش الرغيف مش هيكون لونه احمر معاكي، هيكون لونه فاتح كده، مهما تحمريه مش هياخد اللون الاحمر اللي انت عايزاه. ماشي، يبقى احنا كده مش هنكتر دقيق جامد في الفرد. هي العجينه ما شاء الله اللهم بارك جميله. والناس اللي هتقول لي هي مش هتلزق في الكيس، لا مش هتلزق في الكيس اللي انت مغطياها بيها، علشان خاطر هي ما شاء الله اللهم بارك فيها معلقتين الزبده اللي فيها هيخلوها عمرها ما هتلزق في الكيس. ماشي، يبقى احنا كده الفرق بين الكماج والقرص ان احنا الكماج كيلو الدقيق بحط له نص مج زبده، كيلو القرص الفلاحي الطريقه اللي احنا عملناها مع بعض على القناه كم مره بحط مج واحد للكيلو دقيق. ما شاء الله اللهم بارك بيبقى معتدل وحلو، ما بيكونش زبدته كتيره قوي وينشف معاكي والقرصه تبقى ناشفه، وفي الوقت نفسه ما بيكونش طعمها زي الرغيف، لا بيبقى طعمها جميل زي القرص البلدي بالظبط الفلاحي، بتبقى جميله قوي. ماشي، نفس الكلام هكمل بقيه الكميه بتاعتي كلها نفس ما شفتي كده. رشه دي بسيطه قوي، وابدا ان انا افرد القرصه تبعي او الرغيف بتاعي كده. انا ما جبتش النشابه خالص في ولا رغيف، والله ما استخدمناها، يعني احنا فردناها بايدينا. وشفتي ما شاء الله في اول الفيديو النتيجه عامله ازاي في التسويه. ما شاء الله الرغيف جميل وحلو قوي على طول، مش بتاخد وقت طالما مرتاحه معاكي القرصه، خلاص ما هتاخدش وقت معاكي كتير. هتشتغلي نفس الكلام لغايه ما تخلصي كل القرص. طيب في التسويه هنبدا ان احنا بعد ما نخلص فرد كده هنبدا نسيبهم يرتاحوا 10 دقايق بس. بعد ال10 دقايق هبدا اكون مولع الفرن بتاعي. لو انا هسوي في فرن البوتاجاز زي ما بقولك بتاع المطبخ، هتبدا تسخن القعر كويس من تحت، وبعد ما يسخن كويس معاكي كده وتبدا تحطي بقى الصاج في النص في الرف الوسطاني كده، وتبدا تحطي عليها العيش بتاعك. ماشي، هنا بقى خلصنا الكميه بتاعتنا، هبدا برضو افرد الكيس عليها. هو الكيس ده مطبق، هبدأ ان انا افرده بحيث ان هو يكفي لي الكمية بتاعتي. وبعد ما افرده كده هحط برضو عليه حتة الفوطة حوالي 10 دقايق بس. هنا انا عملتهم بعد الفطار، بعد ما فطرنا المغرب وصليت،
خلاص على كده بعملهم، وعبال ما بدعك بشطب المطبخ كده المواعين اللي فيه والحاجه بعملهم، واروح اعمل الحاجه، ابص الاقيني رجعت ما شاء الله اللهم بارك، خلاص هي وقتها جه تسويه، سويته كده يعني. وحطيته بقى في كيس نضيف كده لغايه الصبح، لغايه السحور يعني، بدأنا نتسحرنا منه. طعمه جميل وحلو، حاجه كده دسم على القلب كده وحلوه قوي بصراحه. هنا بقى كان بعد ما عدى ال10 دقايق بتوعي، وشه صابح، هوريهولك الوقت لما عين من عليه الكيس اكأنك لسه يدوبك فرداه دلوقتي. وكمان عدم انك انت تحطي دقيق كتير بتخليه جميل قوي، انما كل ما بتحطي دقيق كتير بتيجي تسويه بتلاقي قعر الرغيف كله دقيق، ووش الرغيف كمان كله دقيق. هنا بقى ما شاء الله قربت لك التليفون خالص الكاميرا عشان خاطر تشوفي وش الرغيف صابح اهو، ما شاء الله اللهم بارك. الكيس بيخليه صابح وما هواش لازق، شايفه انا بشيله من عليه ما هواش لازق فيه ولا اي حاجه خالص. معلقتين الزبده مش هيخليه يلزق معاكي ابدا، وكمان انت عجنه العجينه مظبوط. هنا بقى ولعت عيني البوتاجاز، وبدات ان انا حطيت الطاسه اللي عندي من غير ما ادهنها اي حاجه خالص. اول ما يبدا الرغيف يشمع ببدا اقلب، يشمع يعني يبدا احس ان انا هعرف اشيله بالمعلقه من تحت، ما استناش لما يقب في الطاسه، لان هو عمره ما يقب لوحده الا لما تقلبيه وتمشي المعلقه عليه او الاسباتولا بتاعتك اللي انت بتقلبي بيها. كده هسويلك 2 بس هنا في الطاسه، وهسويلك الباقيين كلهم في الفرن مع بعضينا، لان انا طبعا زي ما انتوا عارفين الشوايه عندي في فرن البوتاجاز ما هياش شغاله، فسويته في الفرن العادي بتاع الخبيز الكبير اللي هو بخبز فيه الخبز عادي. ده التاني الرغيف، النار ما هياش عاليه قوي وما هياش واطيه قوي، متوسطه، علشان لو واطيه قوي هينشف معك الرغيف، ولو عاليه قوي هيتحرق معك الرغيف. بنبدا ان احنا نخلي النار على المتوسط ونشتغل زي ما انت شايفه، تدوسي على حرف الرغيف من هنا ومن هنا، تبص تلاقيه ما شاء الله اللهم بارك نفخ معاكي وقب وجميل قوي زي ما شفتي. هحط لك برضو فيديو للقرص الفلاحي، بحيث انك انت لو عملتيها العيد جاي علينا وتحبي تعملي قرصه يبقى اعمليها. هنا بقى الرغيف الصغنن خالص خلاص كان هنا من الباقيين دول، والباقيين هنروح مع بعضينا الوقت عند الفرن، اشغل الفرن واسخنه وامسح البلاطه كويس وارجع اسوي فيها الخبز، لان دايما كل ما بتيجي تشتغلي في الفرن العادي لازم تمسح البلاطه بتاعته علشان تتاكدي ان الفرن كده نضيف، لان احنا هنسوي من غير صينيه. علشان الناس اللي قالت لي انت ليش بتسويه على صينيه يا ام يوسف، كده خلاص هسويهولك بقى من غير صينيه خالص. جيت هنا عند الفرن ولعته من فوق ومن تحت وسخن معايا، بدات بليت حته فوطه، وبدات ان انا مسحت الصاج بتاعي بتاع الفرن، البلاطه يعني بتاعه الفرن. ماشي، تمسحيها كويس علشان لو فيها ترابه او فيها صماده او فيها اي حاجه معكوسه على البتاع، على البلاطه، ترمي الرغيف يكون حاجه نظيفه معاكي، تطلع الرغيف نظيف. عايزه تسويه على صينيه عادي، صينيه المونيا كده، وحطي اوصاج من بتوع التسويه بتاع القرص، وابدأي حطيهم فيه، ودخل الخبز، وما تعليش النار قوي ولا توطي النار قوي، ماشي، علشان يستوي معاكي السوا المظبوط. هنا بقى بالمطرحه كده، وبدات واحد واحد حطيته على المطرحه، وبدات ان انا رميتهم في الفرن زي ما شفتوا، اكن انا بنرمي خبز عادي بايدك عادي. جربت لك بايدي وجربت لك بالمطرحه علشان الناس تقول لي ما عنديش مطرحه. ماشي، حطيت دول وباقي كميه تانية برضه هحطها تاني، بس لما دول يبداوا يستووا واطلعهم. ما شاء الله كله نفخ زي ما انت شايفه كده، ما شاء الله اللهم بارك، حلو قوي ومظبوط، وعجنته مظبوطه وفرده كمان مظبوط. لو انت فرده اتخن من كده، يعني عامله السمك بتاعه تخين عن كده، مش هيقب معاكي، هيبقى عامل زي القرصه العاديه مش الرغيف. ماشي، هحط لكم برضو فيديو للكيلو الواحد الدقيق البلدي العادي اللي احنا عاملينه بالخبز بالدقيق البلدي العادي. ماشي، خبز الافران يعني العادي، لو حبيتي برضو تعمليه بنعمله على القناه ما شاء الله اللهم بارك بيكون جميل، وانتوا كمان بتبقوا مبسوطين منه. هحط لكم فيديو برضو في صندوق الوصف يعني. وهحط لك كمان ان حطيت لك فيديو للتلدين الخبز عشان فتة العيد باذن الله، لو عملتي فتة للعيد ازاي تلدن الخبز، ما شاء الله اللهم بارك، طريقه جميله وسهله وحلوه قوي، وتحبي تتسحري بيه كمان، ما شاء الله اللهم بارك، طعمه جميل. زي ما انت شايفه كده خلصنا دول، هبدا ان انا احط التانيين. طبعا اللون ده زي ما انت عايزه، عايزه تخلي لونه احمر ماشي، عايزه تخلي لونه فاتح شويه زي ما انت بقى تحبي في تسويه الخبز ده زي ما انت تحبي. هنا بقى خلاص حطيت الباقيين، هيبداوا برضو يشمعوا كده، وابدا ان انا احركهم من الفرن علشان ياخدوا اللون بتاعهم. انا هنا بدات طفيت القعر خالص بتاع الفرن علشان كان سخن، ولو هما دول اخر حاجه فمش مستاهله ان انا اخليه فتره، هما دول هيبداوا ياخدوا تسويه الفرن بتاعهم، وخلاص قبل ما يبرد هيكونوا هما استووا وطلعوا من الفرن. عايزه تسوي على الصاج زي ما قلت لك، حطيهم في الصاج ودخليهم بصاجهم كده، يبداوا يقبوا كلهم ويستووا مع بعض، داير الصاج بس داير الصاج كويس علشان يستووا معاكي سوا مظبوط. وابدأي طلعي برضو الصاج زي ما هو كده هيطلع جميل. هنا بقى ما شاء الله اللهم بارك خلصناهم،
وتعالي بقى ان احنا هقولك ازاي تحفظيهم. خلاص على كده بعد ما استووا وطفيت الفرن وبدأت طلعتهم من الفرن، خلاص هبدأ بقى ان انا احطهم على صينية كده او على حتة فوطة لما يبردوا، وابدأ ان انا بعد ما يبردوا خالص اجيب كيس بلاستيك ابدأ ان انا احطهم فيه. هيبدأوا ما شاء الله اللهم بارك، شايفة التسوية ما شاء الله اللهم بارك، جميل حلو قوي طعمه جميل. ونص كيلو بس، احنا عجلنا نص كيلو بس مش كتير ولا حاجة. ماشي، تعالي بقولك ازاي هنحفظه. هنا بقى هنفرده زي ما انت شايفه كده على حته قماشه او حته فوطه لما يبرد خالص، وهبدا ان انا كيس نضيف. ما احفظش الخبز في الكيس الا لما يبرد خالص والنار اللي فيه تروح. بعد ما النار اللي فيه تروح ويبدا يهدى كده ويبرد، ابدا ان انا احطه في الكيس بتاعي. اي نوع خبز اي نوع قرص بنفس الكلام كده هتحطيه في الكيس. عايزه تحطي كميه في التلاجة من تحت حطي، عايزه تحطيهم في الفريزر حطي، زي ما ترتاحي انت، حسب طبعا الكميه اللي انت عاملاها وحسب راحتك انت في حفظ الحاجه. ماشي. هتبدا ان انت بقى كل الحاجات اللي فيها الخميره دي حاولي انك انت ما تحطيش كميه منها كبيره بره، لان الخميره تاني يوم بتبدا تدي ريحه وطعم في الخبز او في الحاجه انت ما هتحبيهوش. تمام كده. يبقى انا لما احفظ اي حاجه معجنات